أخي الجمهور، أختي الجمهورة، شعبي الجماهيري. موضوع اليوم هو الغاشي اللي زليفو داير كي طرشي، وين تروح يبرونشي، عنده الشعر de حبوشي، انت droitier وهو gaucher. هذا البنادم اللي معمر قراجم يبغي les coups francs، و les coups francs لو كان غير جاو شابين، قال في 18 متر يضربها في ال barre كيما كان زمان قارا. لا لا، هو مورتوش مع عبد امادوش، تقول راه كالي مش طاروش، ومع من؟ مع les envahisseurs. ما هو الحيوان الذي ينبت في الجدر؟ إنه دودانا، وهذا يشبهه لأن هذا حيوان آخر ولكن ينبت في كل مكان. تصيب جدو في la mairie، في الدايرة، في l'ANGEM، عند بوعلام تصيبو، وعليكم السلام طر الحمام. ال plaisir ديالو يحب يدير العراقيل لأنه برميل، ما يحبكش تكون style، لازم دايما نطبع les piles لأنه هو وصل. بصح malheureusement حنا نعرفوك باللي انت عبد بصل، زلفك ça fait longtemps من اللي حصل. ارض ربي واسعة يا مسيو بقعه، على حبيت غزنا كي اللفعه. الجنة يدخلوا غاشي وربي يزيد يخلق لها غاشي واحد اخر، ça veut dire que كاين اللي تساع من الود البلاع. اما انت يا عبد دلاع، لو كان تصيب بابك تديلو ذراع. تسوء الظن تبغي تقرن في بلاصة الفن لعفن، الشعر تاع بيتوفن، au lieu اللي تشرب بالرايب شربت اللبن. راك باغي تقلع دير عن زليفك دايما يقرن. العم شنف، لماذا أنت خرشف؟ لماذا أنت مزلف؟ إنك رجل متخلف، خلي مكانك للذي يعرف. ألا تدخل في les détails، قول عبد portail. دوك نبدا في ال sujet ولا؟